السلام عليكم الاخوان. من بعد ما درت الفيديو الاول على الياس مالكي، من بعد ما هضرت على الياس مالكي، قرأ قل اعوذ برب الفلق وبدا كيتلاعب بالقرآن الكريم، وانا هضرت عليه وقلت قل هو الله احد الله الصمد. شحال من واحد قال لي علاش هو راه قال قل اعوذ برب الفلق وانت قلت قل هو الله احد. انا غير فسرت لإلياس مالكي كيفاش القرآن كيتقرا. دابا غادي نعاود نصحح الخطأ ديالي اللي قلت في الفيديو الاول. علاش؟ لانه إلياس المالكي بصراحة هذاك الفيديو درتو معصب وفهمتي وما عقلتش كيفاش درت هذاك الفيديو، لانه هو إلياس مالكي بصراحة عصبني تاع بصح، لانه هو حيوان بالعربية، حمار. لانه ما كانش يكون داير live مثلا، داير live وكتقرا القران، هو قال لهم غير يعني قال لهم غلط الانسان تدير live وكتقرا في القران الكريم، ما عرفناك يعني واش موضي واش كتصلي ولا ما كتصليش بعدا اول شيء. هذه من جهة. إلياس مالكي في هذا الفيديو هذا كما غادي نخلي لكم دابا، كما نعاود نخلي لكم هذا الفيديو هذا، غلط وغلط كبير جدا. قال لهم قل اعوذ برب الفلق، هذيك الفلق غيرها بواحد الكلمة اللي ما نقدروش نقولوها، لانه ما تقدرش تقولها. شنو نقول لكم بصراحة كما غتشوفوا في هذا الفيديو، غادي نخلي لكم بعد الفيديو عاد نرجع لكم. أعوذ بالفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا خسق، ومن شر النفاثات في العقد. قل أعوذ برب الفلق، صدق الله العظيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر النفاثات في العقد. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. صدق الله العظيم. باش ما يضروش ليا بنتي بالعين أخويا، بنيتي اخويا، بنتي وعمرني ما شفتها، كنحلف لكم بالله. ياك الياس مالكي هكا كيتقال القران، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. المهم انت بركتي باغي تلعب بالقران وباغي تطلع البوز اكثر من داك الشيء اللي طالع حاليا، ولكن الله سبحانه وتعالى غادي يهبطك الارض وغادي ان شاء الله ينتقم منك، لانه قلتي كلام لا يرثى له. هذا الكلام اللي قلتي دابا حاليا ما يتقالش اصلا، وكلام للمغاربة كلهم ما غاديش يسمحوا لك، وغادي نردوا عليك بالكلام ديالهم، لان كل واحد باش غادي يعيرك، كل واحد باش غادي، احنا عارفين المغاربة نفسهم هنا. وتحياتي للمغاربة كاملين اللي شحال من واحد كيقول لك الياس المالكي لا راه غلط، وحنا بصراحة غلطتي ولا ما غلطتيش ما خصكش تقرا القران وانت داير ال live، يعني هضر بشي حاجة اخرى كما كنت تهضر. انت اصلا مولف غير بالهضره الخايبة، اش قربك للقران اصلا؟ انت مولف غير بالهضره الخايبة، كتسب في المواقع التواصل الاجتماعي، كتضحك على الناس، كتطلع البوز على الناس، اش قربك في القران؟ اول شيء الا بغيتي القران تقراه سير الجامع، كون مضي على طهارة وجلس. شوف دابا حاليا، دابا شوف دابا تاع الصورة عندك كيف دايرة، شوف هنا مصبغ راسك، هنا كما كتشوف الصبغه، مصبغ راسك بحال شي، شنو نقول لك، بحال شي قرد شهب، وما عرفتش بغيت دير في حياتك، ودائما كنلقى داير دوك النضاضر. عمرني بصراحة ما شفنا عينيك ولا وجهك ولا ما عرفت كي داير انت اصلا. لا علاقة بالنسبة لي انا اصلا. انت غادي مازال تهضر، مازال تشوف هذا الفيديو وتقول شي حاجة مثلا عليا انا، غادي نجاوبك ان شاء الله. دائما بصراحة غنخلو لكم الاراء ديالنا، وما تنساش الياس المالكي راك فتي الحدود وخط احمر القران الكريم. وبصراحة انا بالنسبة ليا كنت كتبان ليا شوية فهمتي، كنت كتبان ليا غير شوية فيك شوية الانسانية، دابا ما بقات فيك لا انسانيه لا حتى شي حاجة، ولات كتبان ليا بحالك بحال شي كلب صراحة، حاشا نقولوا هاد الكلمة في الفيديو، ولكن انت خليتينا نقولوا هاد الهضرة لانه مشيتي لواحد الحاجة اللي هي الدين ديالنا، فهمتي. وتحياتي الاخوان، ونتمنى الاخوان كلهم يبارطاجوا هذا الفيديو، وتحياتي كاع الناس كاملين اللي غيفهموا الكلام ديالي وغيبارطاجوا هذا الفيديو باش يوصلني الياس المالكي. والياس المالكي راك حيوان بالعربيه. تحياتي لكم كاملين.